السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الدراري، بالله عليك الا نزلتي دابا في الشارع المغرب ودرتي شي micro-trottoir، غادي كتسول الناس: السلام خويا، شفتي ال documentaire؟ اشنا هو ال documentaire؟ واش عرفتي ال documentaire؟ اشنو غادي يطيح ليه في بالو ولا تقولي كلمة documentaire دابا، اشنو طاح لك في بالك؟ ال documentaire ديال هباط. يعني خونا جا استحوذ على الكلمه، خونا حط ارقام جديده، حط ال barre بعيده. هنا تقلقوا بزاف الناس، تقول لك لا، هذا ماشي documentaire. واخا خونا، قول لي انت ال documentaire هو داك ال documentaire اللي درت انا ديال الاذاعة الفلانية اللي مصروفه فيه 300 مليون، 400 مليون، وما شافوا حتى واحد، وما شافوا حتى واحد، وما دا فيه حتى واحد. هذا هو ال documentaire، هو اللي شافوه الناس وعجبوهم. و bien sûr اي حاجة كتمشي واعرة وكتعجب عباد الله، كينوضوا واحد الناس حاقدين، هما اللي ناضوا في هذه الوقيته ونقاسموا الفئتين: الفئة اللي كتقول لك هذا راه ماشي documentaire، واللي كنتمنى انها تمشي تنتج لنا documentaire. وريني وريني، باغي نشوف اخويا انا ال documentaire. فعلا الاخوان، كاين واحد الغياب في الساحه، المواطن محتاج شي content. ملي بان ليه ال content تاع هباط في المستوى، مشى استهلكو بكميات كثيره. يعني كاين واحد الاقبال، يعني كتصرف 300 مليون، 400 مليون وملاير في الاخراج، وما كاينش اللي كيتفرج، حيت داكشي اللي كتقادو ماشي في المستوى. وبلا ما يجي شي واحد يقدح الخدمة ديال الدري اللي خدمة واعره، حط لينا barre الفوق، يلا دوز نقز. هي هذه الاخوان. ما تجيش تقول لي وحسب الكاتب الكندي وحسب الكاتب الاسترالي وحسب الانجلتري، وراه ما قلت لي حتى واحد مغربي. علاش؟ حيت المغاربة داوها في الكلاشات، اللي بغى يطلع كتكلاشيو. الدري بغى يطلع، دعموه، وقفوا معاه. هذه الفئة الاولى اللي كتكلاشي وهذا ماشي documentaire وحسب الكاتب. صات استدليتي بكتاب، ما استدليتي حتى بمغربي واحد. علاش؟ حيت المغربي ما خليتوش يخدم، ما خليتوه يدير والو، بقيتو حاطيها الكلاشات، اللي بغى يطلع كتنزلوه. دعموها الاخوان وسدوا فمكم شويه. ندوز للاخرين، ندوز للاخرين. الفئة الاولى سالينا معاها، ندوزو دابا للفئه الثانيه. الفئة الاولى كانوا عبارة على الناس اللي كيحسوا براسهم قاريين وهذا ماشي documentaire. وانا كناقد، واخا انا ما عنديش معاك مشكل شخصي، انا قول انا كناقد هذا ماشي documentaire، ولكن تبارك الله خدمة واعره، ولكن كذا، وهذا الشاب هذا كانت عنده هذا العيب ولكن عنده بزاف les avantages ودار كذا، وهذا الشيء اللي دار كيدل على ان المواطن كان محتاج لشي content بعقلو. عندنا واحد الغياب ديال هذا النوع ديال ال content، وما كاينش دوكيومونتيرات في المستوى، وما دازوش عندنا في التاريخ في المغرب حتى شي حاجه، وما كاين والو من الاخر. وهذا الشيء خاصنا ينوضوا ناس يخدموا كذا باش نعمروا هذا الفراغ اللي كاين. وهذا الشاب خلاه يبان الفراغ، لانه يقاد content على قد الحال، واخا على قد الحال، ملي حطو كان على هذا الاقبال كبير. مزيان، اجي ندوزو للفئه الثانيه، فئة المحساده، هما الناس ديال ال fitness اللي حاسد انه ما كانش هو في ال documentaire، اللي كيحسب راسو واصل وهو ما واصل. فعلا كاين ناس واصلين، باش ما ننزلش منه، صبر صبر باش ندوي story الجاي. وفعلا كتلقى ناس واصلين وما نزلوش منهم من الخدمة ديالهم، خدموا. تيجي تيلوم، تيقول لك كيفاش هذا هباط دري صغيور ما عمر طلع البطوله، ما عمر حتى بطوله، جا دار هاد البلباله هادي في ال fitness، domaine ال fitness، طورات ال fitness، حنا وما قلناهاش وكذا. هنا كاين شوية الحسد. انت خدمتي في ال domaine ال fitness ولكن ما خدمتيش في ال domaine ال social media، كذا تبارطاجي تبان، كنتي غابر. وحتى دابا باقا الفرصه، يعني راه ماشي هذا الحلقة الاخيره. هذا واحد الشخص وراه باللي راه انت واحد النوع ال content دارو، حتى هو تبارك الله متمكن في ال video editing وسميتو، قاد واحد ال content بارطاجاه. يعني واحد الشخص عادي حتى هوايا ممكن يبان واحد اخر. انا شخصيا راه ما كنعرفش بزاف الناس في ال fitness، ولكن شكون هما الاول كنعرف؟ هباط كنعرفو من 2017، تلاقيت مع 2017، 18، 19، وكنعرف صابر، حتى جوج دراري اخرين مع كامل الاحترام انا ما كنعرفهمش، ولكن عرفتهم وعرفت القصة ديالهم من ال content ديال هباط، وداك الشيء زويون. message خفيف للدراري ال fitness، والله ما جات ان تكلاشي، بالعكس راه ممكن انت دير خدمة حسن منه، و surtout تتلقاكم كاين اللي فيكم ضرب طريق، غير انت ما بغيتيش تبان وهو بان. هو فاهم عليك شوية في ال video editing وال social media، هو بارطاجا فيديوهات في 2017 وبدا كيتعرف وتيكون ال réseau ديالو وكذا. انا موتيفاني داك السيد في 2017، هي فاش كنت عرفتو وتلاقيت به 2017 و 18، وتا صابر fitness بالدارجة حتى هو كنت تلاقيت به. هذوك الدراري لوحوا contenu في الانترنت وموتيفا هاد العبد وموتيفا بزاف ديال الناس. نتوما كنتو مخبيين، حتى واحد ما كيعرفك. الا خرجتي للشارع هو كيعرفوا كلشي، الا خرجت انا في الشارع كيعرفوني الناس. راه غير كنا كنبارطاجيو، راه ماشي شي حاجه. انت تبارك الله واعر، ديتي. سبعة البطولات المغرب، ثمانية البطولات المغرب، حتى واحد ما عرفك. وبالتالي هذا الشيء خصو يعلمك. هاد جمع اربعة القوشه، خمسة اصحابك اللي انت معاهم، بدل ما تجلسوا تكريتيكيو هتمشيو تقادوا حتى انتم الوثائقي رقم 2 ما فوق الثورة في المغرب. ودابا الاخوان، رجع ندوي مع الناس كاملين، فهمتي؟ ماشي الفئة ديال ال fitness، يمشيو يخدموا، الله يسهل عليهم، حتى هما يبارطاجيو content كدا سميتو، يخدموا. بالعكس، خذ هذا الشاب قدوة وحاول تفوتو، خذني انا قدوة وحاول تفوتني. هذا نضل تنقول الناس، تيقول لي باغي نولي بحالك، تنقول لي لا، ما توليش بحالي، ولي احسن مني. وكاينه الفئة الثانيه، الناس اللي نقاد، راه بدل تنتقد هذا خص تنتقد الاخرين اللي خلاو الساحة خاويه. حتى جا واحد الشاب صغير وركبها، وملي ركبها ما عجبكمش الحال لان لقى الساحة خاويه، لان لقى بنادم كيتكى على 300 مليون، 400 مليون، الملاير من المركز الوطني للسينما ولا ما عرفتش شنو سميتو، دوك التمويلات الكبار، وكتسمع الملاير دك. علاش ما دويتوش ملي كيتكاو على الملاير وفيلم فاشل؟ ما دويتوش علاش ملي كيتكاو على الملايين صحيحه في des affaires كدوز من تحت الطبله، في documentaire اللي ما شوفو حتى واحد؟ علاش ما ناش واحد ينتقد؟ علاش؟ هنا انا هي قلت لك لا للانتقاد، الله يرحم، ماشي ننتقدك حتى انا ما باغيش، بغيتي الانتقادات لا.